شهرتي دائما نهضروا على l'importance تاع les réseaux sociaux في التسويق، بصح jamais هضرنا على بحوث ندارت على السوق الجزائري واللي تثبت واش مالفين نقول. تبع معايا، اليوم راح نحكي لكم على دراسة داروها في قسم التسيير لجامعة قالمة، وين درسوا l'impact تاع التسويق في الفيسبوك على la décision d'achat des consommateurs تاع منتوجات لشركات جزائرية معروفة، ولقاو les résultats هادوما. المستهلك الجزائري يستعمل فيسبوك باش يشوف les produits اللي راهو intéressé بهم في بلاصة ما يروح لل marché. التسويق على الفيسبوك يوفر للمستهلكين plusieurs informations على les produits ويخليهم يقارنوا ما بينهم قبل ما يشريو، وهذا بشهادة les consommateurs. المستهلكين يوافقوا على انه فيسبوك يعاونهم باش يعرفوا les besoins non satisfaits ديالهم à travers les publications اللي يلقاوهم في الصفحة. Les vidéos و les photos يحفزوا المستهلك الجزائري باش يتاخذ قرار الشراء، لانه يعطي له les détails تاع les produits، هكذا يقدر يخير المنتوج اللي يخرج عليه. على هذا لازم على كل entreprise حابة تنجح انه تعتمد على التسويق الالكتروني في وسائل التواصل الاجتماعي، parce que الدراسة هذه اكدت لنا بلي عندهم importance كبيرة عند المستهلك الجزائري وتاثر عليه بزاف في قرار الشراء. اذا كنت حاب دير تسويق الكتروني efficace في les réseaux sociaux، وكالة شهراتي توفره لك بجوده عالية تعاونك باش توصل لل but ديالك. تواصل معنا على موقعنا الالكتروني شهراتي.com واستنى الرد في اسرع وقت. سلام.